واحد الكلاص كيجي رائع وبمواد بسيطه، يعني ما مكلفاش بزاف، ما غالياش بزاف. غنحتاجو على بركه الله. هنا خديت انا السيترو ديال الكريمه، هانتوما كتشوفوا الكريمه سائله السيترو. وخديت هنا علبه ديال النيستلي، هانتوما كتشوفوا فيها علبه ديال النيستلي انا درتها هنا. وخديت 3 ديال المعالق ديال شوكولاته حبيبات بحال هكا. وخديت 2 معالق ديال الكراميل. وخديت واحد الدانيت كراميل. وخديت واحد اوريو هذا. وخديت ساشيه ديال الكاكاو وواحد الفاني. صافي هادشي اللي غادي نحتاج على بركه الله. غادي نبداو، غادي نطرب الكريمه ديالي. غادي نطلع الكريمه ديالي نطربها ونتلاقاو حتى تطلع ونتلاقاو. ودابا البنات هانتوما كتشوفوا الكريمه ديالي من بعد ما طلعتها، ها هي. دابا البنات غادي نضيف داك الحليب نيستلي، ها هو داك النيستلي غادي نضيفو كله. صافي نحرك هذيك الكريم حتى يدخل لها هذاك النيستلي. صافي البنات هانتوما كتشوفوا هاني دخلت داك النيستلي، دخلتو ليه لا كريمه. دابا غادي نفرقها هنا على 3، نتوما كتشوفوا هنا غنفرقها على 3 باش كل حاجه غادي ندير لها واحد النكهه. ودابا البنات هانتوما كتشوفوا غادي نفرق هاد الكريمه ديالي، غنفرقها على 3 ديال الزليفات. كل شكل غادي نديرو بنكهه. باش نفرقهم متساويين. صافي واحد غادي نديرو بالنكهه ديال الفاني، وواحد بالشوكولا، وواحد بالكراميل. هذا غادي نديرو بالكراميل. غادي نحل فيه، غندير فيه دانيت ديال الكراميل. هانتوما كتشوفوا وغادي ندير ليه هاد النكهه حتى هي ديال الكراميل. هانتوما غادي نضيف حتى ديك النكهه ديال الكراميل هذه. هانتوما كتشوفوا هذا هو بالنكهه ديال الكراميل. ها هو غادي نحطو جانبا. هذا غادي ندير له الفاني، هو هذا نتوما كتشوفوا. هانتوما كتشوفوا البنات غادي نضيف دابا راس معلقه هكا ديال الفاني، هي راس معلقه ديال الفاني هكا. واللي بغى النكهه تكون قويه يدير راس معلقه عامر.
انا ما كيبغيوش ليا ولادي هاد الفاني بزاف، داكشي درت غير القياس، وغادي ندير جوج من هذا. هاد النكهه ديال هذا تتعجبهم، غادي ندير جوج باش نعزز النكهه. نتوما كتشوفوا غادي نضيف جوج. اللي بغى لوغو د الفريز يدير لوغو د الفريز، اللي بغى ديال البيستاش يدير ديال البيستاش صافي. حنا دخلنا داك الفاني صافي، غادي نخليه حتى هو على جنب، وغادي ندوز للزلافه الاخرى. غادي ندير الكاكاو، هذه غادي نديرها بالشوكولاط. هانتوما كتشوفوا هذه غادي نضيف له الشوكولاط هكا، نبدا نحرك حتى غندخل هذاك الشوكولاط ديالي كامل، هذاك البودغ كاكاو ليه كامل. واللي بغاه يجي مجهده فيه ريحه الكاكاو واللون يكون قاصح مزيان يدير جوج، واللي بغاه غير يعني ما يكونش ماغون بزاف يدير غير ساشيه وحده كافي. انا غادي نشوف كي غادي يطلع ليا اللون، الا كان غادي نزيد وحده اخرى، والا ما كانش اللون مغمق نزيد وحده اخرى، ولا كان هو هذاك صافي غادي نخليه. غنستمر بحال هكا تندخل ليه داك الكاكاو كامل تيدخل مزيان يندمج مزيان. دابا البنات هانتوما كتشوفوا في البلاص ديالي، دابا غادي ناخذ هذاك الاوريو وغادي نهرسو ونديرو في الكلاص ديالي. صافي غادي نديرو هنا الكراميل، نديرو هنا هذا ديال الشوكولاط. صافي وغادي نديرو هنا، غادي نديرو في هاد البواطه باش نديرو في الكونجيلاتور ونخليه حتى يجمد.
هانتوما كتشوفوا. صافي غادي نديرو في الكونجيلاتور حتى يجمد ونتلاقاو حتى يجمد. هذا ندير الاخر، هذا ديال الفاني غادي نديرو غير هكا. هذا ديال الفاني، اللي بغى يدير فيه اللوز يدير فيه، اللي بغى يدير فيه شي مكسرات يديرهم فيه، اللي بغى يدير فيه الشوكولاط بيض نقطع حتى هو يديرو فيه. انا غادي نخليه غير هكاك سامبل. صافي هانتوما كتشوفوا. صافي وغادي ناخذ هذا ديال الكراميل، غادي ندير فيه داك الشكلاط حبيبات. هانتوما تشوفوا. وغادي نديرو هنا. وغادي نديرهم في الكونجيلاتور يجمد. وبعد غادي نوريكم كيفاش غادي نقدموا. بس اليوم ان شاء الله حنا غادي نوريكم الكلاص اللي صوبنا البارح، بيتناه ليله في الثلاجه. ها هو كي يكون. غادي ان شاء الله دابا نديروه في الكويسات. هذا ديال الكراميل هانتوما تشوفوا دابا راه جمد. وهذا ديال الفاني ان شاء الله. دابا غادي نعمر هذه الكويسات ونوريهم لكم في الكويسات. ودابا هانتوما كتشوفوا في الكلاص ديالي البنات. ها هو كي تيجي. هذا ديال الفاني راه درت له شويه ديال الكراميل من الفوق ودرت ليه شويه ديال اللوز. هانتوما كتشوفوا. صافي غادي نعمر الكويسات الاخرين اللي بقاو عندي ونتلاقاو باش نوريهم لكم. ودابا البنات هانتوما كتشوفوا في لي كلاص ديالي. انا درتهم هنا في هذا لي بول صغار، شريتهم هكا على حساب لي كلاص. هانتوما كتشوفوا درتهم بشكيلات 3 ودرت لهم الفاني من الفوق والكراميل ودرت لهم شويه ديال اللوز تفصيل بحال هكا اللي بيقدمهم بحال هكا في الطبيسيلات. وفي الكيسان بحال هكا. غادي نكمل هاد الكلاص اللي بقى ليا. غادي نعمر دوك الكيسان. وصلنا على نهايه الفيديو. انا نقرب لكم لي كلاص ديالي. ما بقى لي نقول لكم بالسلامه البنات. وصلنا على نهايه الفيديو. الى فيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش الى عجبتكم الوصفه تابوناو عندي وتشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله، وتشجعوني نبقى ندير لكم الجديد. يلا مع السلامه البنات.